في تلك السنة ومدة 10 سنوات كانت تبني لهم، وبعد ذلك بدأ الناس يشربون الماء. وقصة بناء هذا السور يا أحبة أو هذا العين أنها زبيدة هذه زوجة هارون الرشيد في سنة 186 لما حجت اشتكى إليها أعيان مكة قلة الماء، وأنه الفقراء لا يستطيعون شراء الماء لغلاء ثمنه. فلما عادت إلى العراق إلى بغداد جمعت العلماء والمهندسين وأرسلتهم إلى مكة ليبحثوا عن منبع للماء، فبحثوا في كل مكان في مشاعر هنا منها وعرفة فلم يجدوا، حتى ذهبوا إلى جهة الطائف، والطائف قريبة من عرفة يعني مسافة 30 كيلو. ليس الطائف، أقصد المكان الذي وجدوا فيه الماء بين عرفة والطائف وادي اسمه وادي كرى، وادي كرى. وجدوا هناك منبعا للماء 30 كيلو، فقالوا له الوادي بعيد ولا نستطيع أن نجر الماء هذه المسافة كلها. فقالت لهم ابدأوا في العمل وهي ستدفع الثمن كله. فاشترت العقارات والبيوت وأي شيء يواجههم في الطريق، وبدأوا العمال يعملون وأعطتهم الأموال لذلك حتى انتهوا من هذا البناء. وبعد ذلك بدأ الناس يشربون الماء وتوفر الماء وزاد عدد الحجاج، وكان الماء أعظم مفقود أصبح أسهل موجود في المشاعر، يغتسلون منها ويسقون البهائم ويشربون منها ويطبخون وهكذا سهل عليهم أداء فريضة الحج. يقال أن زبيدة هذه في سنة 202 توفيت، زبيدة زوجة هارون الرشيد، فرآها بعض أهلها في المنام فسألوها ماذا صنع الله بك؟ قالت أدخلني الجنة. قالوا بما ذلك؟ أمن أجل العين التي صنعته للناس؟ قالت العين؟ وما العين؟ كأنها تنكر ذلك. قالت إنما أدخلني الله الجنة بسبب ركعتين كنت أصليها في جوف الليل. سبحان الله، الإنسان لا يدري بأي عمله يدخل الجنة. أحبتي، هذا مسجد المشعر الحرام الذي كان على يميننا. هذا يمين المسجد. حد شوي وقف شوي، خلينا نشوفوه. أبو في وقف شوي كذا يشوفوه. انظروا إلى هذا المسجد يا أحبة، يمينكم في الخلف تجاوزناه. هذا مسجد المشعر الحرام. في حجة الوداع النبي صلى الله عليه وسلم انتهى من عرفة ونزل إلى مزدلفة، جلس في هذا الموضع. هل كان يوجد مسجد؟ كان لا يوجد مسجد، لكن في زمن الدولة العباسية بنوا هذا المسجد سموه مسجد المشعر الحرام. في هذا الموضع نزل النبي صلى الله عليه وسلم وبات ليلته ليلة مزدلفة. واضح؟ هيا انظروا إلى اليسار هنا الحجارة، هذه الجمرات، يأخذون الحجار لرمي الجمرات. هذه الحجارة على الأرض في مزدلفة. نحن الآن في مزدلفة، دخلنا مزدلفة يا إخوة. هذا مسجد المشعر الحرام. وإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله عند المشعر الحرام. هذا في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن مسجدا. آمين يا اخوان. لم يكن مسجدا. أحبتي، لو تلاحظون مزدلفة انظروا إلى جميع النواحي يحدها الجبال. هذه المنطقة شوف كلها يمين يسار دائرة كذا كاملة بين الجبال مزدلفة. انظروا من جميع النواحي، ركزوا إلى الأمام. هذه الحجار يا اخوان، شايفين كل مكان فيه حجار. الحجاج ياخذوا يلتقطون الحجارة هذه يرموا بها الجمرات بعدد محدود. أحبتي، أيضا الحج يعلمنا تقوى الله عز وجل بتطبيق عملي. كيف ذلك؟ يعني لو تأملتم في القرآن الله عز وجل أنزل سورة كاملة باسم سورة الحج.
لو قرأنا هذه السورة وفتحنا القرآن، أول آية في هذه السورة يا أيها الناس، ما قال اعتمروا، حجوا، البسوا الإحرام، ارموا الجمرات، لا، اتقوا ربكم. الحج يعلمك تقوى الله. كيف ذلك؟ يعني تطبيق عملي. لما تأتي إلى هنا تتجرد من لباسك ومن المخيط وتلبس الإحرام الأبيض، والله عز وجل لسان حالك في كل ما يأمرك الله به، لسان حالك سمعنا وأطعنا ربنا. يقول لك خذ 7 جمرات، تأخذ ال7، عدد مخصوص بحجم مخصوص، ترميه في مكان مخصوص في وقت مخصوص، ولسان حالك سمعنا وأطعنا ربنا. لا تزيد في الحجم ولا تزيد في العدد ولا تنقص في العدد. تقول أنا أزيد التقوى أخلي 10، يجوز؟ كما أمرنا الله عز وجل. هذا تطبيق عملي لتقوى الله عز وجل. قال لك 7 عدد مخصوص، حجم مخصوص، ترميه في مكان مخصوص في وقت مخصوص، كل ذلك تتقيد به. هذا يعلمك تقوى الله عز وجل. ثم تأملوا يا أحبتي أيضا، حجر تقبله، حجر تلقطه من هنا تأخذه كما أمرك الله، وحجر تقذفه، وحجر تقبله هو حجر أسود، وحجر تمسحه الركن اليماني، حجر تطوف حوله الكعبة، حجر تصلي خلفه واتخذ من مقام إبراهيم مصلى. كل ذلك يعلمك تقوى الله عز وجل. حتى إذا عدت من حجك إلى بيتك رجعك يوم ولدته أمه، فتبدأ تمارس تقوى الله عز وجل في حياتك اليومية في جميع شؤونك. واضح يا أحبة؟ هذا هو الغرض الأساسي من أداء فريضة الحج للمسلمين، يعلمهم تقوى الله عز وجل تطبيق عملي، ثم بعد ذلك طول السنة باقي العمر كله يمارس ما تعلمه. يعني الحج مرة واحدة في العمر يتعلم فيه تطبيق عملي لتقوى الله، ثم يمارس ذلك ويطبقه في باقي حياته حتى يلقى الله. نحن تحت كبر القطار يا أخوان. الآن أحبتي إلى يساركم ما مكتوب في اللوحة هذه اللوحة نهاية إيش؟ نهاية مزدلفة، وهناك في الأمام بداية إيش؟ بداية منى. ما بين منى ومزدلفة، ما بين اللوحتين هذه، هذا وادي محصن. هذا وادي محصن، نزل عذاب الله. هذا الموضع يا أحبة أصحاب الفيل، حتى لو تلاحظون لا يوجد فيه خيام، هذا وادي محصن. ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ أهلك الله عز وجل في هذا الموضع أمة من الأمم. الوادي، طبيعة الوادي متعرج، لا يوجد فيه مخيم. أهلك الله في أمة من الأمم. قيل هم أصحاب الفيل وقيل غيرهم. واضح؟ ليس قولا واحدا هم أصحاب الفيل، لا، هناك اختلاف. قيل أصحاب الفيل وقيل غيرهم. لكن وادي أهلك الله في أمة من الأمم، النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بالإسراع في السير إذا وصلنا هذا الوادي. واضح يا أحبة؟ نحن الآن دخلنا منى، تجاوزنا مزدلفة، انتهينا من عرفة، نحن الآن في منى. الآن سنشاهد الجمرات. هذا جبل ثبير يا اخوان. هذا جبل ثبير. جبل ثبير، ثابا يا را، ثابا يا را، ثبير. هنا أنزل الله سبحانه وتعالى عندما بعث جبريل عليه السلام بالكبش، فداء إسماعيل عليه السلام. وفديناه بذبح عظيم. هذا هو الجبل الذي نزل فيه الكبش.
هذا اليمين، انظروا اليمين، هذا الجبل. كما رأى الرؤيا إبراهيم عليه السلام. هذه منها يمين. هذا منها. انظروا إلى المخيمات. ما شاء الله. انظروا إلى هذا الجبل يا أحبة الذي أمامكم. هذا الجبل يسمى جبل المرسلات. لو ذهبتم وقرأتم في سبب نزول سورة المرسلات مكتوب فيه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه نفر من أصحابه على جبل في منى نزلت عليهم سورة المرسلات. هذا هو الجبل الذي نحن فيه الآن، المرسلات. جبل المرسلات نزلت فيه سورة المرسلات. هنا هذا المكان. يعني أحبتي انظروا إلى أيمن منكم، هذا مسجد الخيف. خلف المسجد جبل ثبير الذي نزل فيه كبش فداء، وإلى يساركم جبل المرسلات عند مسجد الخيف. عرفتم المكان؟ واضح الآن هكذا؟ يا أخوان كل مشعر يوجد فيه مسجد. ما اسم المسجد الذي في عرفة؟ مسجد نمرة. مسجد الخيف. يافا الخيف. شايفين يا اخوان؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجد الخيف صلوا فيه 70 نبيا وفيه ولدوا. شايفين يا اخوان ولا لا؟ 4 منارات، مسجد كبير، شايفينه ولا لا؟ صلى فيه 70 نبيا وفيه ولدوا. شايفين الجمرات امامكم يا اخوان؟ شايفين القبب 1 2 3 الكبيرة، البيضة اللي فوق 3 قبب شايفينها؟ هناك في الأمام الكبيرة العالية، كل تحت قبة جمرة. الصغرى والوسطى والكبرى. هذه الكبيرة، القيامة الكبيرة البيضة شايفينها؟ 3 يوجد منها 3. هذه الجمرة الصغرى، ثم بعد ذلك الوسطى، بعد الوسطى الكبرى. والله टाइम क्या 10 बजे यार उतनी इधर नहीं होनी चल कितना زيادة يمكن ما في يمكن قبل 10 قبل 10 لا تتأخر. أحبتي انظروا إلى أيمن منكم، أسفل هناك في الأرض تجدون مسجد لونه أصفر صغير مثل البيت على الأرض. هذا الموضع الذي فيه قرأتم في سيرة بيعة العقبة الأولى وبيعة العقبة الثانية. الأنصار بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الموضع عند الجمرات في الأرض. أسفل هناك مسجد مربع الشكل لونه أصفر على الأرض ليس على الجبل. عندما قال الرسول صلى الله عليه وسلم للأنصار احموني لكي أنشر الدين، لكي أنشر الإسلام، فقالوا له ماذا لنا لو حميناك، ماذا لنا؟ فقال لهم لكم الجنة. سبحان الله. मारते पे मोजा चिन्ह चाहे पैदल सफर की चढ़ना
هكذا أحبتي انتهينا من جولتنا حول معالم مكة. انظروا إلى مسجد ابن باز، فضيلة الشيخ عبد العزيز بن باز مفتي عام المملكة عليه رحمة الله، جامع سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله. وهذه مكتبة الشيخ يساركم. هذا أول مبنى هذا الصغير، هذا الفندق شايفينه؟ هذا مكتبة الشيخ عبد العزيز، وهذا مسجده عليه رحمة الله. مسجد ابن باز، مسجد ابن باز عبد العزيز بن باز العزيزية. أقدم مقبرة في مكة المكرمة اسمها مقبرة المعلاه، يوجد فيها أمنا خديجة رضي الله عنها وأرضاها. أين القبر؟ أين المقبرة؟ جهة الغزة، الجهة الشمالية، الجهة الشمالية شمال الحرم، قريبة من الحرم، في منطقة اسمها الغزة الجميزة. عرفتوا يا اخوان؟ هذا المكان اسمه محبس الجن، محبس الجن اسمه. ويوجد مسجد قريب من المقبرة الذي دوبني ذكرتها لكم، اسمه مسجد الجن. مسجد الجن.